هلا يا هلا يا اهلا وسهلا، عيد المبارك. شلونك حبيبي؟ كل عام وانت بخير، صحة وعافية، سلامة الأهل، سلامة الشعب العراقي إن شاء الله. أنا اليوم مو هذا العيد، يمكن أنت اليوم اعطيتني فد شعور بالأمل، هاي الابتسامة بوجهك ما لقيتها، قوة ضحك بالناس، الناس ضايجة ليش؟ ضايجة هو يعني هو يظل يحسب الحساب الدنيا ويحسب حساب. هو شوف الحياة اللي يعيشها بجدية يتعب. اي لازم تاخذها بمرونه شوية. مرونة. اي والله وداعت المرونة. اي والله. شلونك؟ الله الحمد لله والشكر، الله يسلمك. ايش صار لك اليوم؟ والله انا صار لي سنة تقريبا. شاي وقهوة؟ انا لا، شكليتيه ومرة. شكليتيه ومرة. اي. حلو. اي. وش قد تمشي باليوم؟ والله امشي تقريبا اذا على العداد مال الجهاز 20,000 25,000 خطوة. يعني كم كيلو؟ يعني تقريبا 10 كيلوات. 10 كيلوات. اي نعم. لذلك رشيق انت. اي لا وينك رشيق؟ وكل هذا الوزن وهاي الحمد لله. خل اسالك سؤال. اي نعم. قبل كنت تلعب بالعيد؟ بالعيد؟ والله احنا اكثر شيء الدعابل. اي يا الله. الدعابل، اي. الدعابل، مصياده يعني مثلا نطلع نصيد، ام المصارين. ام الجفوف مال الفقرة. اي نحكي لك الواقع. ام المصارين مال الزنقيني. اي عافية. لو يوصي الله يتجاهل. اي والله اي. هسه وين تطورت الامور؟ اي تطورت. كم قلوب كسرت بالمصياد؟ لا انا كنت اكثر شيء اخذ القبغ مال الجداري. سيارة واركض بالشارع. تسوي روحك سوق. اي اسوي روحي سوق. وبالاخير من كبرت سقت لو لا؟ لا ما سقت، كل شيء ما اعرف اسوق. لحد هسه لازم ال steering. لحد الان لازم ال steering والحمد لله. بس هو احنا قضينا طفولتنا كلها بالشغل والحمد لله. ان شاء الله تجي class. ان شاء الله رحم الله والديك اجمعين. لا احنا كل من وكفايته والحمد لله والشكر يعني. class يعني مو فد. لا والله هي مو فد شيء، بس الحمد لله يعني موديل 95 96. القناعة كنز. والحمد لله والشكر، واحد قانع بنفسه. هو النفس مو ماله ترى، مو لك ساره ولا لكزس. انت لحد هسه بال steering بالقبق. اي والله اي هو انا اقول لك يعني الحمد لله. زين ايش لعبت بعد؟ قلت لك الدعابل، لعبنا السيفون، طوبة. اي هاي انا بالمناسبة انا كنت حكم، ينطوني 250 دينار يجمعوا لي على 25. اي ينطوني رشوة، زين انا مدة احكم، اي احكي لك الواقع. وبالاخير من كبرت افترت عليه. افترت عليه بعد لزمون اهل الرشوة. جبتها خسارة مال حرام. اي لا الحمد لله والله كنا بدون عقل بدون وعي. لا براءه، مو بدون عقل وبدون طفولة وعايشينها يعني. مو مثل ما هسه يعني تشوف الطفل هسه مساع طفل احكي وياه اقول له مراجيح قال كبرنا عليها. اي شو وقت يعني لحقت تلعبها انت؟ فعلا اي. لا كنا قبل يعني فقر، الفقر كل شيء يولد. فعلا. اي فهسه الحمد لله والشكر يعني الدنيا تغيرت، البشر تغير، تمكن. جبت على الفقر والدنيا تغيرت. اي هسه المصاريف ب 5000. اي زين زين. وين كنت؟ زين بالحجة ايش كم باب دفرت؟ انا كنت اي باب ادفره واطب الجيران. والله العظيم. سبع. اي لا يحبوني. لا تدفر بيبان، تكسر قلوبات. لا ما عندي اذيه، ما عندي اذيه. نص هذا شو تسوي بيها العاد؟ ها؟ نص هذا شو تسوي بيها؟ نلعب هيك على فطاريتنا يعني، نلعب لا نصيد. نصيد بغاتي. اي نصيد، مو احنا بدياله يعني، مو هنايا بالخالص. والله. سمعك بالقناص. اي لا انا يسراوي. كنت اذا اضرب حصوه الله شاهد علي تقريبا 100 متر افشخه.